السلام عليكم، كيفكم؟ هلا رحنا لوادي قوم تقريبا شي 100 متر لتحت، انا واولاد اختي. تعالوا لا تقعون. هلا شوفوا لكم اعلى موقع صورة، اخذ لكم منه صورة، تمام؟ واذا عجبكم هذا الفيديو بتمنى الاشتراك وفعل الجرس. شكرا لكم، بتمنى ما تنسونا بالدعم. هلا بدنا نطلع اعلى موقع لشوف فرجيكم. هذا لا تقعين، شايفة؟ هذا أعلى نقطة عم صور منها أنا وبنات أختي. شو اسمك؟ ملاك. ملاك، وانتي؟ مايا. تعال. شايفوا؟ نقول لتحت تقريبا شي 100 متر. يعني اللي ينزل منه من هين ما له طلعة أبدا، بينسى اليويو وينسى الدنيا كلها ساعتها. في عالم، في هنا حصان هلا بركب عليه أنا والبنات، بنات أختي. غروب الشمس. يلا العبوا هناك، العبوا هناك. شفتوا الوادي هذا محلاه، منظر جميل. هذا كان من زمان حلمي أصل لعنده، بس قلت ما بنزل لعنده إلا يكون لي هدف، وهدفي طبعا هو أني أبعث هذا الفيديو على اليويو، وأتمنى أن ينال إعجابكم، وأتمنى الاشتراك واللايك. جزاكم الله كل خير. بدهم يروحون على الحصان. وارجيكم ولي والله بشي يخوف، شي يوقف القلب. أنا قطع نفسي بصراحة، اسمع، أنا وقف قلبي بصراحة. تعالوا من هون، تعالوا من هون، تعالوا من هون، تعالوا من هون، تعالوا، تعالوا، بعدين روح على الحصان، تعال، بعدين روح على الحصان. يلا يلا مايا بابا، يلا يلا خالو، يلا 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 يا خالو، خالو. صار بدهم يطلع. هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك، يلا. هاي طبعا منطقة صايرة صخرية، منطقة صايرة صخرية فيها وادي على شط البحر. الميلة الثانية هاي طبعا الجورة هاي محصورة لحال، وهاي ناحية البحر الطرف الثاني. في عالم عم تروح وتجي ما شاء الله، ها شايف العالم؟ وهذا كمان أعلى نقطة البحر. هلا هذيك اسمها صخرة الانتحار، هاي هي صخرة الانتحار، هذه هي اسمها صخرة الانتحار. هذا البحر في عالم. لا تقعين. وين الطيارة؟ هذه طيارة. شايف الزورق؟ عم ينقذ مثل ما اللي يقع بينقذونه، واللي بده ينزل تحت. هلا بدنا ننزل لتحت احنا، لآخر نقطة اللي تحت لهون، شفتوا لهون؟ هلا مع البنات راح انزل تحت. تعال هلا بدي انزل تحت انا والبنات. يلا تمسكوا بي احسن ما اسلام مجدي يقولكم يلا على الرابط على الرابط. انا بعملكم جولة فرجيكم صخرة الانتحار، اعلى نقطة بالبحر. هلا راح انزل لاسفل نقطة بالبحر اذا كان الجو منيح مناسب الله شطحت البنت. يلا خالو يلا يلا امشوا قدامي خالو يلا. المنطقة جبلية يعني ما بتساعد الإنسان بيمشي بيها براحته. تمام. هلا بعد ما فرجيتكم صخرة الانتحار، هلا بدنا نروح ننزل لأسفل نقطة لتحت ونصور من تحت صخرة الانتحار. هاي بالبحر زاوية بأعلى جبل محفور حواليها، يعني مارق البحر من حواليها، مسمينها صخرة الانتحار. هاي اللي بيصل لعندها يعني مثل ما تقولون بده ينتحر، بده يصل لعندها. هلا بعلمكم منين بده ينزل الإنسان وبده يطلع لعندها. بس لننزل أنا وبنات أختي على أسفل نقطة لتحت بالقاع وصور لكم إياها. منطقة طبعا جبلية صخرية، ما فيها لا عشب ولا شيء، كله محروق حرق من العطش، عجب من الشوب، عجب من الشمس، من الصخور، مش عارف. هلا راح ننزل لأسفل نقطة بالبحر، أصور لكم صخرة.